محمد يا جماعه لقى الفازه دي في لا مش الشارع. لا مش اه للدرجة بص دي، كده بيجربها. تهمة كده. بيجربها اهو. عارف الباسورد يعني. بيجربها اما نشوف هتعمل ايه بس يا معاه. عم بس يا عم. قال لك مولعها. نجرب. محمد بيجرب اهو يا جماعه. هتعمل ايه بالفلوس دي بقى يا محمد؟ طلعهم لله. بتسحب معاه يا جماعه زي ما انتم سامعين اهو. ايه الدماغ ده يا محمد؟ انت جايب الدماغ ده منين؟ فكر بس. طلع تاني. بس يا عم بس يا عم. لا يا عم، انت لو حاجات بتتنظر يا عم. لا انا بس